دعاء قنوت. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك. ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير. ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير. ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. ونشكرك ولا نكفرك. ونشكرك ولا نكفرك. ونخلع ونترك من يفجرك. ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد. وإليك نسعى ونحفد. وإليك نسعى ونحفد. ونرجو رحمتك ونخشى عذابك. ونرجو رحمتك ونخشى عذابك. ونرجو رحمتك ونخشى عذابك. ونرجو رحمتك ونخشى عذابك. إن عذابك بالكفار ملحق. إن عذابك بالكفار ملحق. إن عذابك بالكفار ملحق. إن عذابك